يعيش عشاق كرة القدم العالمية وخصوصا قطبي الكرة الإسبانية برشلونة وريال مدريد أحداثا استثنائية هذا الموسم بتجدد اصطدام الغريمين الأزليين للكلاسيكو الأكثر شهرة في العالم. فبعد نهائي السوبر الإسباني ولقاء الذهاب في الليغا تترقب الجماهير المتيمة بالجلد المدور 3 قمم أخرى، ذهاب وإياب نصف نهائي الكوبا ديل ري تتخللهما مباراة العودة في منافسات الدوري الإسباني بمعدل 5 لقاءات كلاسيكو في موسم واحد على غير العادة. هي أطباق كروية دسمة، نبدأها بذهاب نصف نهائي كأس ملك إسبانيا على ملعب سانتياغو برنابيو، صاحب الأرض والجمهور ريال مدريد الذي بلغ المربع الذهبي بعد تخطي فريق كاسيرينيو وتجاوز فياريال في مباراة مثيرة قبل الإطاحة بالجار اللدود أتلتيكو مدريد في ربع النهائي. من جهته برشلونة الذي بدأ المشوار في مسابقة كأس الملك بفوز صعب أمام انتر سيتي قبل سحق أتلتيكو سبتة بخماسية نظيفة وتحقيق تأهل مثير أمام ريال سوسيداد إلى نصف النهائي. النادي الملكي يعيش ظروفا جيدة منذ التتويج أبطالا لمونديال الأندية في المغرب رغم فارق 7 نقاط عن المتصدر برشلونة في سباق الدوري والتعادل المخيب أمام أتلتيكو مدريد. خماسية الميرينغي في شباك الريدز على ملعب أنفيلد أنعشت حماس المنافسة على الألقاب من جديد رغم افتقاد خدمات لاعبين بارزين في تشكيل المدرب الإيطالي كارلو أنشيلوتي، أبرزهم النمساوي دافيد ألابا والبرازيلي رودريغو غوس الذي تبقى مشاركته محل شك. غير بعيد منه في البيت الكتالوني توالت الضربات من كل الجهات، توديع مشين لبطولة اليوروبا ليج من ملحق دور 16 على يد مانشستر يونايتد الإنجليزي، ثم خسارة مفاجئة في الدوري الإسباني أمام ألميريا، بالإضافة للإصابات التي تنخر منظومة تشافي هرنانديز بعد انضمام هداف الفريق روبرت ليفاندوفسكي لقائمة المصابين، وشكوك حول لحاق القلب النابض لخط وسط برشلونة بيدري بقمة الكلاسيكو. متزعم ترتيب الدوري المحلي يسعى لتضميد الجرح القاري بالدفاع عن حظوظه في حصد جميع الألقاب المحلية هذا الموسم، وتجاوز محطة الغريم ريال مدريد سيمهد الطريق لا محالة لتعزيز تربعه التاريخي على عرش الكوبا ديل ري. بدوره ريال مدريد يسعى لمواصلة عروضه المميزة والمضي قدما نحو الثأر من خسارة نهائي السوبر الإسباني وضرب زوايا الثقة في صفوف غريمه قبل كلاسيكو الليغا. تاريخيا يملك برشلونة أفضلية واضحة على غريمه ريال مدريد في عدد مرات تحقيق الفوز بكأس الملك. فاز برشلونة في 15 مواجهة وحقق البلانكوس الانتصار في 12 مباراة، بينما تعادل في 8 من أصل 35 مباراة، ونجح البلوغرانا في حصد اللقب في 31 مباراة من أصل 42 نهائي كأكثر الأندية تحقيقا للقب، بينما توج الملكي باللقب في 19 مرة وخسر النهائي في 20 مناسبة. بعيدا عن صخب الأرقام وهولها المتضارب، الفوز في مباراة الكلاسيكو مهما كانت المسابقة لقب في حد ذاته عند العشاق والأنصار. فمن سيتصدر المشهد في ليلة القمة المنتظرة؟ فيسكا بارسا أم هالا مدريد؟ اكتبوا لنا في التعليقات توقعاتكم لنتيجة مباراة الكلاسيكو في ذهاب نصف نهائي كأس ملك إسبانيا. حكيم الزيري عن قناتكم كرة بس. أنا الريال وهذه بطولتي، أنا الملكي وهذا عرشي، أنا كبير القوم وزعيم القارة وهذا كبريائي. عادت ليالي الأبطال فعادت معها ريمونتادا الريال، قالوا شخصية البطل فظهرت مقولة أقوى وأشد تأثيرا: التاريخ للتاريخ وما دونه العبث. ضجيج أحبار ميرسيسايد وصخب ملعب أنفيلد، ألعاب نارية خارج الملعب وأهازيج عالية. تقدم الريدز بثنائية في أقل من ربع ساعة، تحقق الثأر وانتفض ليفربول، عم الصمت لوهلة فبدأ القصف العنيف. غارة قاسية قوامها 5 أهداف بالتمام والكمال، قسم بها فيني والبقية ظهر المضيف في عقر الدار وأمام العشاق والأنصار ليضع قدما ونصف في ربع نهائي دوري أبطال أوروبا.
ثنائية داروين نونيز ومحمد صلاح كانت كالعبث في عش الدبابير، كيف لا وأنت تلعب أمام ملوك الريمونتادا الذين جعلوا أنفيلد جحيما لأصحابه وساكنيه. شوط أول كان مثاليا لكلا الجانبين قبل أن يكتب الشوط الثاني باللون الأبيض الملكي، حصة ثقيلة سيكون من الصعب تداركها إيابا في ملعب سانتياغو برنابيو ليؤكد ريال مدريد تفوقه الكبير على الريدز ويكرس عقدته بفوز جديد على ملعب قلما يشهد حصصا تهديفية ثقيلة لأصحابه، ولكن الريال دوما الاستثناء الوحيد في عالم كرة القدم ومن حوله المتغيرون. العلامة الفارقة كانت انتفاضة الجوهرة البرازيلية فينيسيوس جونيور الذي كان أول المبادرين بإشعال نيران الريمونتادا واستنهاض همم حامي الحماء وحامي اللقب الأغلى في القارة العجوز. استماثة خطوط البلانكوس مكنته من قلب الطاولة في وقت ظن فيه الجميع أن الريال قد انتهى وزال. من جهته ليفربول الذي استسلم لواقعه المرير عندما تأكد بالخبر اليقين أنه أمام كبير تصعب مجاراته، غابت ردة الفعل وانعدمت الحلول أمام الهيجان الملكي. الأرقام كانت حاضرة أيضا في ليلة سقوط كتيبة كلوب، حيث أصبح محمد صلاح أول لاعب يصنع ويسجل في 8 مباريات مختلفة لناد إنجليزي في تاريخ دوري الأبطال، وبات فينيسيوس جونيور أصغر لاعب يسجل هدفين ضد ليفربول في ملعب أنفيلد منذ يوهان كرويف في عام 1966، كما وصل كاريم بنزيما لرقم قياسي جديد بتسجيله ثنائية خلال 11 مباراة مختلفة بدوري أبطال أوروبا في المركز الثاني بعد البرتغالي كريستيانو رونالدو. تجدد الصدام بين ليفربول وريال مدريد، وتجدد السطو الملكي في قلب من قالوا إنه جحيم الأندية الأوروبية. انتهى الفصل الأول من الحكاية واتضحت معالم فصله الثاني. ريال مدريد إلى ربع نهائي الأبطال، ليفربول نراك لاحقا. الأرض خانت أصحابها وحامل اللقب لا يرغب في تسليم مفاتيحه بسهولة. رسالة واضحة كتبها ريال مدريد بخط عريض: ما يفعله الملكي في دوري أبطال أوروبا مقلق يبث الذعر في قلوب كل المنافسين. حكيم الزيري عن قناتكم كورة وبس. متابعي قناة كورة وبس الأوفياء، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر اللايك تشجيعا لنا لتقديم الأفضل والأروع في قادم المواعيد.